السلام عليكم. احد يفهمنا بالكرادة شنو هذا المي؟ هاي اليوم هذا لا. شنو وضعية المي هذا مال رسالة؟